ايوه. ايه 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 ولو حشني يا ستني ستني. شو عم تعمل هون انت؟ مين خليك تطلع لفوق؟ في معك شيء 1000 ليرة بس لناكل؟ لا ما بصدق الوقاحة، ما بيقدر يعني بتضلوا تطلعوا لنا بالشوارع وبالطرقات، كمان طالع على البيوت تشحد؟ مال جوعان بدي اكل. روح اشتغل بدل ما تقعد تشحد، جوعان بدي اكل. ما معك شيء 1000 ليرة؟ ما معي شيء، فل من هون. 2000 ليرة؟ خلص بقى فل من هون. لا طب ما عندك شيء في رغيف خبز ناكله؟ عم بقول لك روح اشتغل بدل ما تقعد تدقدي على بيوت العالم وتشحد منهم. طيب ما بدنا مصاري، عندك شيء نلبسه؟ لانه ليك قميص كيف مخزوق. في عندك شيء هيك تساعدينا؟ ايه عندي وجهك طيب وكريم. خليك برا. الله يخليك. هيدا القميص لجوزي ما بقى بده اياه. طول عمري. بس بده تقطيب نتفه تحت باطه وبده كوي. بده تقطيب وبده كوي. طيب اي شيء عم بيجي بياخده يعني بكون خالص. نعم. روح نبر من هون، شحاد ومشارط باللي تسترك ستر. اي خلص فل من هون.